تقوي المناعة وكتخلصك من الزكام، السعال، الحاد، الام ديال الحلق، سيلان الانف اسرع وقت ممكن للاطفال والكبار. الحمد لله هاد الوصفه من اروع الوصفات اللي نفعت ليا. الولد ديالي مشى للمدرسه ديالو في ظرف يومين، الحمد لله كانه كان كيكذب. خليكم معايا ان شاء الله لاخر لا فيديو باش تشوفوا ان شاء الله هاد المكونات اللي جد بسيطه وطريقه تطبيق. سلام الغاليات على قلبي، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخيرين وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بالناس الجداد اللي انضموا العائله ديالنا، مرحبا بكم والف مرحبا بكم. ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم يا اغلى ما عندي. شكرا على كلامكم الزوين، شكرا على الرسائل ديالكم اللي كنتوصل بها. فانا الحمد لله وليت بخير وعلى خير بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضل الوصفات اللي كنشارك معكم البنات. فالحمد لله والشكر لله، بدون ادويه ما دخلتش الفم ديالي شي حاجه سميتها الدواء نهائيا. فالحمد لله بفضل وصفات طبيعيه، اللهم لك الحمد. نط كانني ما كنت كنعاني من حتى شي فيروس. والحمد لله غادي نشارك معكم ان شاء الله جميع الوصفات اللي طبقت في هاد المده هذه اللي غبرت عليكم بدون كلام، بدون هضره، بدون حتى شي حاجه. فبزاف ديال البنات توحشوا الصوت ديالي وحتى انا يا البنات، والله القسم الا توحشتكم ما غاديش نقول لكم قداش توحشتكم لواحد الدرجه اللي كبيره. فالهلا خدتكم عليا، راكم كلشي في حياتي، راكم العائله ديالي، راكم عزازات وغاليات على القلب ديالي. الله يحفظكم ليا والهلا خدتكم عليا، والله يحفظ لكم وليداتكم ووليدات المسلمين اجمعين. فبهاد الوصفه ان شاء الله كل وحده فيكم عندها وليد او بنيه او وليد صغيور، فهاد الوصفه ان شاء الله غادي تنفعوه ان شاء الله كيف ما نفعت لي الولد ديالي. فالولد ديالي تا هو خدا هاد الريح هذا 3 ايام يا البنات. ما نعاودش ليكم واحد المرضى واحد الكحه اللي كانت عنده خياليه، ما كتحبش نهائيا، بحال الكحه ديال العوايه وحده مورا وحده. فالحمد لله والشكر لله بهذه الوصفه وبوصفه واحده اخرى ان شاء الله غادي نشاركها معكم. ودابا غادي نعطيكم جوج وصفات، وحده غادي نقولها لكم شفوي بالنسبه للفت، وحده غادي تاخذوا لفته وحده غادي تحكوها، غادي تزيدوا عليها شويه ديال السكر وغادي تخليوها ليله كامله حتى الغد ليه، وغادي تصفيوها من هذاك السيرو. هاد الوصفه هذه كنت عطيتها لي غير نهار واحد، فالحمد لله ترخف ليا واحد الرخفه يا البنات، اقسم بالله الا ما بقاش كحب نهائيا. فجربوا هاد السيرو الطبيعي اللي قلت لكم، غير لفته وحده حكي عليها شويه ديال السكر وخليها حتى الغد ليه وصفيها، وعطيه في كل 3 السوايع عطيه معلقه وداومي ليه على هاد الوصفه هذه. ماشي بالضروره صافي غير مريض لا ما نعطيهاش ليه، مره في كل اسبوع، مره في هكا 2 المرات في الاسبوع بقيت عطيه ليه، ولكن غادي تشربيها ليه نهار واحد والغد ليه عاوتاني تعاودي تحكي الفته وتعاودي ديري ليها ثاني شويه السكر وتصفيها وتعاودي تعطيها ليه. ما تعاوديش تعطيه داك الخليط اللي صوبتي لانه كيولي مسموم، عاودي صيبي ليه وحده اخرى. صافي البنات بالنسبه لهاد السيرو هذا الشفوي قلتها لكم باش ما نصوروش معكم غادي يجي لا فيديو طويل. فغادي ندوز دابا ان شاء الله هذا المشروب اللي كنت كنعطيه ليه على طول النهار، كنت كنشربو انا وياه. فالحمد لله في ظرف يومين يا البنات، يومين، نهار الثالث بقى شي شويه تيكح، ولكن اللهم لك الحمد ماشي بحال الايام الاخرى. اللهم لك الحمد مشى للمدرسه ديالو عادي، اللهم لك الحمد. فغادي ناخذ ان شاء الله واحد الحبه ديال اللفت وغادي نحكها مزيان، غادي نزيد عليها ان شاء الله بالنسبه للفت اي لفت عندكم، اللفت الابيض ولا اللفت اللي فيه داك البنفسجي الفوق ولا اللفت الصفر اللي عندكم ماشي مشكل. من بعد غادي نزيد عليها ان شاء الله واحد العريس ديال الكرافس، غير عريش صغيور، ما ديروش الكرافسه كامله، غير عريش ديال الكرافس غادي نقطعو هكا. من بعد ان شاء الله غادي نجيب واحد الحبه ديال الجزر وخيزو غادي نحكى مزيان. فما شاء الله هذا المشروب يا البنات راه نعمه كله فوائد، كله ما شاء الله مواد اللي غادي ترفع لكم المناعه ديال الاطفال ديالكم وديالكم كذلك، وخصوصا الاطفال. يعني خصكم تردوا البال لوليداتكم. دابا في المدارس راه الاغلبيه ديال الوليدات كلهم دابا مرضين بهذا المرض هذا. كل شيء يا ربي السلامه، الله يحفظ لكم وليداتكم ويحفظ وليداتنا ووليدات المسلمين اجمعين. ما كاينش شي واحد اللي ما كتلقايهش طايح بهذا الفيروس هذا، لا اله الا الله. وكاين الوليدات مساكن المناعه ديالهم على قد الحال يلاه كتكون ليهم، يعني خاصنا حنا نعاونوهم باش نربيو ليهم ان شاء الله المناعه ديالهم. وغادي نشارك معكم ان شاء الله وصفات كثيره اللي كندير لولدي. فانا الولد ديالي الحمد لله ما كندخلش ليه نهائيا الادويه نهائيا ولا دوك لي زونتيبيوتيك نهائيا، ما عمرني عطيتو شي حاجه من الدواء
كلشي كنصايبوا ليه طبيعي، سيرو طبيعي، مشروب طبيعي، كلشي كنصايبوا ليه طبيعي. فانا هادشي كامل ان شاء الله غادي نشاركو معكم باش كتطلعي الولد ديالك وكتطلعي الصحه ديالو على الصح وما يبقاش يمرض لك دغيا باذن الله تعالى سبحانه. اذا بالنسبه للوصفه كيف ما وريتكم غادي ناخذ حبه ديال اللفت، حبه ديال الجزر، وعريش ديال الكرافس. غادي نحكوهم وغادي نقطعوا داك العريش ديال الكرافس، غادي نديرهم في واحد الزلافه كيف ما كتشوفوا. غادي نزيد عليها ان شاء الله واحد المعلقه اللي غادي تكون كبيره ديال الشمر اللي هو النافع. غادي نديروا واحد المعلقه اللي غادي تكون كبيره. من بعد ان شاء الله غادي نزيدوا واحد المعلقه اللي غادي تكون صغيره ديال الزعتر بهذا الشكل هذا. وغادي نزيدوا عليهم ان شاء الله واحد الكاس اللي غادي يكون مغلي مزيان الماء يكون مغلي، يعني السبوله تبان لكم كطاير. فاش غنقول لكم غادي تجربوه ان شاء الله وغادي ترحموني وغادي تشكروني على هذا المشروب هذا اللي ما شاء الله كيف ما شكرتوني على الوصفات اللي شكرت لكم. فالحمد لله والشكر لله. بزاف ديال الناس تواصلوا معايا، اللهم لك الحمد، ربي جاب الشفاء على يدي، وربي سبحانه وتعالى هو اللي شفاكم، لانه يعني كل شيء بفضل الله سبحانه وتعالى. فانا كنجي غير سبب وصافي. فراه ما كاينش شي حاجه اللي ماشي اللي طبيعيه راه ما غاديش تشافيكم. فالطبيعي الحمد لله راه ما شاء الله عندنا الدواء في الطبيعي لواحد الدرجه اللي كبيره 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 كبيره. واهم حاجه البنات انكم تحاولوا تنظموا النظام الغذائي ديالكم، اهم حاجه في هذا الشيء كامل. تبعدوا لي برودوي شيميك، تبعدوا الماكلات الزنقه، تبعدوا من المقليات، تبعدوا من الزيوت، تحاولوا انكم تستعملوا زيت الزيتون. يعني واخا تكوني كتطبقي هذه الوصفات خصك تزيدي النظام الغذائي يكون عندك صحي ليك والوليد ديالك باش المناعه ديالك تكون ان شاء الله مزيانه وتنظم باذن الله، والوليد ديالك يطلع على الصح ان شاء الله. اذا كيف ما شفتوا الطريقه في لا فيديو غادي نديروا واحد الكاس كبير ديال الماء وغادي نغطيه بطبسيل وغادي نخوي عليه وغادي نغطيه بطبسيل وغادي نخليه لانه كاينين تما زيوت الطياره في الشمر وفي الزعتر، وما بغيناش دوك المكونات كامله اللي تما زعما نفقدوها. غادي نديروا واحد الطبسيل وغادي نخليوها تقريبا واحد 20 دقيقه وغادي نخليوها ترتاح. من بعد ان شاء الله غادي نصفي المشروب ديالي بهذا الشكل هذا. نجيب الصفايه وغادي نصفيه في واحد الكويس. من بعد ان شاء الله غادي نحليه بالعسل. فانت غادي تذوقيه قبل، الا كان الولد ديالك كيعجبو هذا المذاق بلاش ما ديري ليه العسل الحر. الا ما بغاش لك المذاق غادي ديري ليه شويه ديال العسل الحر البنات، الحر يكون ديال الخروب او ديال الدغموس او ديال السدر او اي عسل. المهم عسل يكون طبيعي حر، ماشي العسل اللي كيتباع ديال 5 دراهم ولا شي حاجه. وصافي. وبهذه الطريقه ان شاء الله غادي تعطيه ليه ان شاء الله على طول النهار تشربيه انت وياه. غادي تعطيه نص كويس في الصباح ونص كويس من غادي يجي من ليكول وقيته ديال الكوتي، ونص كويس فاش غادي يبغي ينعس ان شاء الله. وبالشفاء العاجل والله يحفظ لكم وليداتكم يا ربي وما عز عليكم. تنكون وصلنا لاخر مرحله. ما سخيتش بكم البنات، غادي نقول لكم ان شاء الله في وصفه جديده وفي فيديو جاي ان شاء الله.